واخا عليكم البنات، كي دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ صحتكم هانيه؟ كي درتو مع هذا البرد؟ تبارك الله البرد موجود، وبالاخص حنا عندنا هنا في مراكش. اليوم ان شاء الله بغيت نحضر واحد الشهيوه اللي من ناحيه طبع جميع المغاربه كيعرفوها وكيديروها، وانا اليوم بغيت نديرها بطريقه سهله وبسيطه. يعني اي ماشي دوك المتاعب اللي كانوا كيديروا مواتنا يبخروا الخبيزه وعادي يقليو وعادي سميتو. انا الطريقه كنديرها وكتجيني ساهله، وكنتمنى انكم نتوما تجربوها غادي تعجبكم. اللي هي الخبيزه. دونك عندنا هنا الخبيزه كيف ما كتشوفوا انا نقيتها. انا كنقيها بحال الشكل ديال الخرشوف، كنحيد ليها كاع داك الربيع اللي كيكون في سميتو، تنقيها كنجلف ليها كاع ديك القشيره وسميتو، كتبقى بحال الشكل ديال الخرشوف. تنقيها ربما يعني جميع الناس كيعرفوا ينقيو الخبيزه. دونك عندي هنا جوج قبطات ديال الخبيزه، وعندي قبطه ديال الربيع والثومه. هادو هما العناصر زعما الرئيسيه اللي كتكون فيها. اذا انا ان شاء الله غادي نقطع الخبيزه ونقطع الربيع ونعاود نتلاقى معكم ونوريكم الطريقه اللي كتكون جد سهله. هانتوما البنات، من بعد ما قرطت الخبيزه هانتوما كيف كتشوفوا، دابا انا غادي ندوز معكم المرحله الاخرى. عندنا هنا حامضه كنقطعها هكا، كنقطعها غير على 4 ولا نحيد ليها العظام وسميتو اللي فيها. هانتوما كيف كتشوفوا كنرميها هكا حامضه. كنرمي الدروس ديال الثومه هكا صحاح. كندير زلافه ديال الكرافس، راس ديال الكرافس غليظ كنقردو حتى هو، يعني باش كتجي سخونه. عندي زلافه ديال القزبر المعدنوس كذلك. عندي كاس ديال الماء، كندير كاس ديال الماء، كاس ديال الزيت البلديه، كندير معلقه ديال الملحه على حساب، نديرو حساب بلي الحامض كاين. وكذلك باقي غادي نزيدو الزيتون في الاخر ديال سميتو. عندي معلقه كبيره ديال الكمون، ندير معلقه ديال البزار حيت غادي ندير الهريسه حتى هي. كندير التحميره، كندير معلقه ديال الهريسه، وغادي ندير معلقه ديال مطيشه ديال الحك. وكندير معلقه ديال مطيشه ديال الحك. هنا عندي كونجلي تقريبا معلقه. اذا انا غادي نسد على هاد العناصر كلها، كنخليها بحال هكا. غادي نسد الطنجره نخليها حتى تصفر. الجهد ديالي غادي تصفر واحد 5 دقائق ولا، ونحل عليها ونعاود نتلاقى معكم. هانتوما البنات كيف كتشوفوا دابا، من بعد ما سديت على الكوكوط ديالنا حتى صفرات واحد شي شويه، هانتوما كتشوفوا كيفاش هبطت الخبيزه لتحت سميتو. دابا غادي نرمي، عندي الزيتون هنا الخضر والاحمر شاربين، غادي نرميهم وغادي نحرك. نبدا كنحرك. هانتوما كيف كتشوفوا ما فيها حتى قطره ديال الماء، لا داك الماء اللي درنا ولا الزيت ولا كلشي. انا غادي نبقى كنحرك حتى تخلط العناصر كلها، ونعاود نقدم لكم في الطبق الخبيزه ديالتنا كيفاش خرجت. هانتوما كيف كتشوفوا البنات، هي الخبيزه ديالتنا من بعد ما طابت ما فيهاش حتى قطره ديال الماء. وهانتوما كيف كتشوفوا الحامض الزيتون كلها. كنتمنى ان الطبق ديال اليوم يعجبكم، وديروا لي لايك كومونتير باش دائما ان شاء الله الجديد يبقى كيوصلكم وبصحه والراحه. هانتوما اذا وجدت في ظرف ديال ربع ساعه ما كاملش، والحامض والزيتون وما فيها حتى شي قطره ديال الماء كيف كتشوفوا هانتوما. واخا درت الماء واخا يعني كطيب كتولي تجي ناشفه. الى اللقاء مع اكله ان شاء الله اخرى.